نهاركم زين حبابي الزينين، كي عشيتو، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله راكم كاع بخير وهانيين وفرحانين ومستيكيين ومعطرين. كي راكم دايرين مع الصحه؟ اخبار خيتي وحبيبتي وميمتي وحمان كتافي وهبلتيني وشيطيني؟ ماشي كاع اللي متبعيني الكثريه في الانستغرام والفيسبوك وراهم يشوفوني شاني نحط في ستوريات، هبلوا لي غير هذاك الكويس المفارسي. وك هو ساهل بصح بنتو تدوخك يا وتقرمدك يا وشوف في سينما تاع العالم. وهاد الوصفة اليوم خدمت وحده commande، خدمت وحده المسقه مسكين هاك غاضني، قال لك هاكي تخدمي الطلبيات انا نشوف غير بعويناتنا. قلت ندير لها هكا وحيد، معليش. ها والله واش باغي ديري خيتك، ساعفي وسكتي. الفايدة والحاصل ميمتي، سمو بالله، بسم الله، ونصلوا على النبي محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام. وما تنسوليش فتاة تاع ال j'aime وتزهالكم الايام يا ربي، وراهي زهيت لك والله يفرحك. هنا الحية الاولى اللي غادي نديرها ونتبلها، جيبي لي هنا الكفتة تاع الدجاج، يا ربي قولي هكا واحد 50 ولا 30 ولا المهم اللي كان عندك، خاطر عندنا رايحين نفارسو به. ديري لي فيه مغرف تاع chapelure وزوج مغارف تاع زيت كبار ولا مغرف صغيرة تاع دهان غير باه الدجاج تاعنا يجي طري. وديري الملح، الحرور، السكنجبير، الثوم مطحون، الكيري دجاج والتوابل تاع الدجاج. كاين الكيري وكاين التوابل، كاين توابل تاع الدجاج وكاين الكيري دجاج وكاين توابل تاع الشاورما. كي تعاودي تروحي تشري قرايسك قال اعطيني مندي ومندي ومندي. صحيح انا شريتهم من ال Diagonale هنا في مستغانم، يبيعوا بالميزان ويبيعوا بال paquet وفيهم ريحه قاطعه. اختي زعما كي ديريه في الدجاج تاكليه هو اخضر. هاي خيتي، هاي يا ميمتي، هذاك الدجاج تبلناه قلت لك وخليتها على جهة وقسمتها على زوج خاطر عندي زوج تاع الكويسات. وقضبت هنا كويس مديسوسي واجد. تبغي تي ديسوسي وحدك في الدار تقلعي منه هذاك العظمة الدخلانيه، ولا تبغي كي تشري باه ما تضريش تشيطي في روحك. وعلى بالي من داك ما يكونش عندكم الخدامة هكا، نقولوا حنا قاطعين وكاع ماشي من الاخر كيقولوا كاع حافيين. من تشريه قول لها اعطيني كويس، ومين يعطيه لك قول لها ديسوسيه لي وقول عليه العظمة. شو ولا بالك يهرمه لك، قول لها غير الجلدة ما تخسرهاش، خاطر الجلدة هي اللي تلم لك ال roulé هذاك تاع الكويس. هنايا هذاك الكويس قلت لكم كان عندي واجد مغسول منقي قاضي ماضي بالملح والخل، شو ما تبلت له ما درت له والو. درت في وسط هذاك الدجاج اللي تبلناه وزدت درت له كيما هكا كي قالك صف تاع فرماج. ديروا الفرماج هذاك تاع الحبة تاعو عريض هذاك ال carré هذاك باش ما يذوبلكمش وكاع. ديروا slice وكاع كاع ال roulé يتمرمد كاع يتجغجغ. ديروا هذاك تاع الفرماج تاع الحبة كبيرة وتقطعوا الحبة تاعكم على ثلاثة وديروه كيما هكا في ال roulé وتغلفيه في الالومنيوم. تبغى دير كاعط ودير الكاع تاع بالالومنيوم تاني تنجمي ديري normal. انا غلفته كيما هكا على زوج وبلعي مليح ومتني. وقلت لك اكدت لك على الكويس كي تشريه ولا كي ديسوسيهولي ما تقطعليش الجلدة، الجلدة هي اللي تلم لكم ال roulé، اللحم وحده ما يتلم لكمش. اكي تاهمه القضية هذه هي خيتي. ها بنيه مهمتي، هنايا خدمت ال roulé الاول قلت لكم. ال roulé الزاوج درته المسقم مسكين خيتك، وليت هكا ندير طالبيت وشم غير الريحة وكنت ندير عشاء وكاع ماشي ما نديرش زعما ياكلوا في الدار كلشي ياكلوه، بصح من داك يكونوا عندي طلبيات نقولوا نخدم غير اللي شراهم باغي. بصح الخطرة اللي عولت قلت معليش ندير هذا كويس هكا. هيا قضبته كيما هكا، درت له الدجاج والفرماج تانيك، وكيما درت الاول درت للزاوج. هيا وهذا مكان. شوفوا هذا ال roulé نقول لكم حاجة، من نهار وليت ندير ذاك ال box المتوحمه غير اللي تشهيهم يقول لك ام عبد النور الكويس البرقوق والبوراك، الكويس البرقوق والبوراك. عارفوا الريحة في الدار تقولي رمضان، راني دخلتها غير بوراك برقوق كويس برقوق كيس بوراك، حتى وليت نتخلط في الحسابات. وحده اللي تقول لي 4 نعطيها 6، واللي تقول لي 6 نعطيها 4، خاطر بزاف وليت نقلي بزاف. هاي الفايدة والحاصل، هذاك الكويس تغلفوه وتحطوه في plat، وهذاك ال plat ديري فيه الماء وتدخليه للكوشه وتشعلي النار من تحت. تبغي تحطيه كاع من تحت، تبغي تحطيه في الرف الزاوج وتخليه يطيب لك ديك ساعة غير ربع، ولا تفوت عليه ساعة غير ربع تجبديه تصيبيه طايب. الدجاج ما فيه عمر برخاف يطيب هو مادام راه يطيب. انا جيت هنا نوجد كي قالك الصلصه تاع الشامبينيون. درت مقلة تاع البطاطا من جهة نقله، وقضبت هنايا مقلة واحدة اخرى درت فيها زوج سنينات تاع الثوم ربيتهم، ودرت هكا واحد نقولوا حنايا الشامبينيون تاني قليته غاية الغاية حتى اللي بدا يطرطق وتشمي ريحته. ودرت عليه هنايا الصلصه كنت موجدتها، كنت دايرة فيها زوج قوابس تاع كريمة سائله، ودايره فيها الفرماج هذاك ال carré تاع slice 4، ودايره فيها نص كاس تاع حليب، الملح والحرور. هذه وجدتها وما حسيت كيفاه ما صورتهاش، راكم عارفين هكا القلق وكاع زعما غير بالسيف باش الاخرتها. بصح نتوما الكريمة يا ديروا تاعي اللي درتها، ولا ديروا زعما اي وحده تكون عندكم هكا تبغوا ديروها، ولا صلصه تاع فرماج ولا كيما طلع حتى البيشاميل تنجموا ديروها، ولا ديروها خفيفة شوية مطلوقه ماشي ثقيلة. هيا خيتي، دوك نعاود نقول لك درنا في الكريمه. هنايا تانيك في مقلة واحدة اخرى جبت هكا الحشو تانيك باش ندير البوراك. درت حبه تاع بصله صغيرة رابيتها في الرقيقة باش ما يبانش هكا قراد قراد، خاطر كاين اللي ما يبغيش. ودرت عليها حفنة تاع اللحم مطحون، ودرت نص قابسه كريمة سائله، الملح والحرور. ومن بعد غادي كي نقولوا حنا نبغوا نديروه في البوراك يكون ناشف، ها وديروا معاه الفرماج. هنايا مين قليته وكاع درته كيما هكا في الغرفيه، خليته ينشف مليح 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 مليح. وكاع الا شفتوه هكا فيه الزيت وكاع ديروه في صفايه وخلي كاع داك الزيت يقطر هكا باش البوراكه تاعكم كي تقلوها ما تجيكوش مجغجغه. شحال من وحده شفتها هكا في ستوريات وكاع تقول زعما jamais درت بوراك في القناه، يقولوا لي ام عبد الله كيفاه الحبة هكا تجيك نيشان وتجيك متحوفه وتجيك على حبه واحده. هي الحبة تقضبي لها عبرها في الحشو، قال الحشو ديري على قد 4 تاع الصبعين، كي تبلعي الحبة تتصور وحدها على حساب اختها. هذا مكان. والحشو اللي قلاه يكون ناشف ويكون بارد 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 بارد, بارد. اذا درتي حامي الورقة تاع الديول تتقطع، وكاع ويلا جيتي وتبلعت لك تتقطع لك على برا، والزيت هذاك يخرج لك والحبه تجيك مجغجغه ماشي شابه. سما ديروا كيما درت انايا، وليت ندير في كل حبه مغرف كبيرة هكا معمره تاع الحشو وندير الفرماج. راكم تشوفوا بلي الحشو راه غير بصل واللحم مطحون، ماني زايدة فيه بطاطا، ماني زايدة فيه زروديه، ماني زايدة فيه والو، البصل واللحم، la crème fraîche والفرماج، هذا مكان. ها بني يا خالتي، وفيا كي قال لك طبيعة نبغي كي نقضب طلبية نطيب لها الحشو تاعها على حسابها، ما نبغيش ندير هكا عبر كبير وتوالي نقول ما يقدنيش. ولا انا راني ندير في كل نقولوا حنايا 6 حبات هكا ولا 60,000 لحم مطحون. الحبة نقولوا حنا تطعم واش تبروح على اللحم مطحون. انا نخدم به ال frais ماشي ال congelé، ولا ال frais يجي باين وال congelé يجي باين، ال frais من البعيد تشمي ريحته. هذه هي وهذا هو خيتي. درت لها تاني طويجن تاع البرقوق راني صورتها معكم شحال من خطره، وإلا عاودته بالك هذا راني مصورتها والله ماني عاقلة. المهم راه في التليفون نحطها لكم غير هكا صاي. من بعد وصاي تلفت لي الهضرة. ايا هنايا شوفوا، هنايا انا ما كنتش قالت لها بلي غادي ندير لك البطاطا وكاع مقليه، كنت معوله زعما ندير لها غير ال cuisses وال champignons وكل شيء. بصح مي كنت قاليه بطاطا للدار قلت معليش ندير لها من تحت البطاطا ونحط لها ال cuisses من الفوق. البرقوق تاني حتى هو جا بنون وجا بنين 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 بالعبر، انا نخدمها بالعبر كلشي بالكيله. وهي وراهم يبغوه تاني كيما هكا بزاف بالكيوي مع عود تاع القرفه، ومن الفوق ديري له جنجلان ولا ديري له لوز effilé ولا كيما طلع لك كيما بغات هكا مولاته ديري له. وهاد البوز راه ماشي شرط تاع متوحمه، قالوا لي ام عبد النور اللي ماشي متوحم راه كيتوحميه الوالا، واه كنت ندير لهم المتوحمات مساكين، بصح هادو زعما ماشي متوحمين غير بغاو البوراك. والله العظيم جا بصح جاو ما شاء الله الحمد لله، وراهم يرسلوا لي في الواتساب ويقولوا لي زعما بنينه الحية، ودوك كاع نصورهم ونحطهم هكا في الواتساب باش ندير ال retour كيما يقولوا ال retour. ها انا خايتك هيا قلت لها طريف تاع اللي ما الخطرة ما درتش الحريره، هادو اللي بغاتهم اللي من معدنوس زواق كيما هاك وهاك. ودرت لها حبه تاع كنافه هذيك نقولوا حنايا تاع la maison من عندي، هذه هي. وهذا هو خيتي الفايدة والحاصل. ان شاء الله يا ربي كي قالك الوصفة تاع اليوم عجبتكم، كشتوا ال cuisses كي ساهل. ايه ونزيدكم حاجة اخرى، ال cuisses من تشوفوه طابكم في الكوشة وكاع من تشوفيه برد تبغي ترمديه في البيض وال chapelure وتقليه، تبغي كيما راه تقليه direct وشوية تاع دهان يتحمر لك غير كيما هكا، ومعاه راه صغير وكاع زعما، وبلا ما ديروا له ال chapelure باش ما يزيدش يقصح لكم يقعد لكم طري. ايا وهذه تاع المسقم تاع الصديق، ها حتى هو راه صديقان خيتك. هيا الله يحلي ايامكم ان شاء الله ويزين كلامكم، والله يفرحكم ويفرح اصحاب الباك ان شاء الله كاع كيما داروا. هاي ولي تقول لكم عبد النور انا ما نخمم في والو، نخمم غير في ماعين كي راكي ديري، خمي لي في داك ال cuisinière كي راني كي قالك نكرطه. شوفوا انا كنت من عوايدي كي قالك نشري هكا الاخر تاع الماعين وحده، ونشري الدواء تاع ال cuisinière كاع وحده. دروك شنو وليت ندير؟ الحق تاع ربي مادامني شفت هذا فافو، هذا جيليكا كبيرة فيها 4 لترات ولترا زيادة من عندهم دايرينها لكم، سما كلشي 5 لترات. مادام شغل ولا يخرج لي ماعين غاية، كما نقولوا حنا السنية ويخرجهم غاية وكاع، وليت نحك به ال cuisinière ندير هكا قطرة تعرف واحد الرغاوي يطلقهم. بنيتي تقولي داك بحر زبادي ولا كيعيطوا له يرغوي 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 ويخرج ما شاء الله. هي كلشي على الرغوه، كي تكون كاينه الرغوه. قال لك كلشي يطير. وانا ياك شغل دايرة من بين كل طلبية وطلبيه نبغي داك الجرجير وكاع نمسحه. عباكم قلبي يجيني كي نشوف ال cuisinière هكا مدقلص وكاع يتوسخ يتوسخ، باينة هذه القليان الزيوتات وكاع يتوسخ يتوسخ. بصح كي نكمل طلبية تاع وحده ونبغي ندخل في الزوجه، كيما هنا كانت عندي طلبية ثاني تاع زيتون وصوالح وكاع للعشاء، قلت والو نقي الكوزينة، حكيت ال potager، حكيت ال cuisinière، حكيت كلشي حكيته، باه كي نطيب نطيب على النقا تحسي بالراحة. هذه هي. بصح فافو زعما الله يكثر خيرهم، بنيتي الله يكثر خيرهم، وراهم دايرين لكم كلشي، داير لكم الغسيل تاع الحوايج، تاع الماشينه، تاع ال bassines، كيما هذا اللي تغسلي به الماعين تاع ريحه الليم، زعما مازال produit ات جدد راهم داخلين. هذا كما قلت لكم منتوج تاع الجزائر وبزاف راهم يشكروه، والحمد لله يا ربي منتوج بلادنا، ورانا كي قال لك في تطور مستمر. ياه هذه هي، وما هوش غالي، حق تاع ربي راه رخيص، زعما اي وحده فيكم تنجم تشريه ويشد لكم حتى للشهر. ايا تهلاو لي فرواحكم وبسلامه خيتي.